لو عطيتك العمر وكل اللي باقي فيه ما يوفي اللي سويته عشان. ميثا، خبرتك قبل وارد اقول لك مره ثانيه، ما احب اسمع هالرمسه منك. أبا الناس كلها تعرفك شرات ما نعرفتك، أباهم ياخذون عيوني ويشوفونك فيها، أباهم ياخذون قلبي ويشوفونك مزروع بصدر الشجر الطيب ريال والنعم فيك. أنا ما بحد يعرفني، يكفي إن رب العالمين يعرفني وربنا يعرفنا من ثوب ولا من غيره، حتى لو تغيرنا. أبا الناس كلها تشوفك وتعرف إن الرجال مو بثيابه، الرجال بفعايله. أبويا في قلبي يا أمي. بسم الله على قلبك. شوفيك يا أمي يا مريم، قولي لي أنا أمك، لا يكون فيك مرض ولا شيء. ليته مرض، لا تم يوم ولا يومين شفيت منه. بس محمد يا أمي من سافر لا طرش لي خط ولا طمني عليه. لا حول الله يا مريم يا أمي، الغايب حجته وياه، ما تعرفين شو عنده ولا شو فيه. اصبري، انا اش دراني شي يسوي، اخاف شاف له وحده ثانيه. لا تتعلفين تدوري لك حجه، يمكن حالته امر عن حالتك. حرام عليك يا مريم، حرام عليك يا امي. اصبري اصبري، الصبر زين. امي خلينا نسير عند عليا. قوم عليا محد ساروا دبا اليوم. شو اللي وداهم دبا؟ معزومين على عرس سليمان. شو؟ عرس سليمان؟ لا لا عليا مستحيلة تسير. يعني شو؟ بتتم بروحها في البيت؟ أكيد ساروا كلهم مع بعض. يلا عاد، يلا عاد يا سليمان، ابتسم شوي وشيل الهم اللي في وجهك. يلا هي ليلة شرات، هي ليلة قلت الله فيها على نار. يلا عاد، احنا ما رايبين نتكلم وياك ولا على طول، كل ما قولها ترد علي بعشر كلمات. خلاص هولنا يا اخوي، ما نبغي منك شيء. النار ما تحرق الناري الواطيها. انت كذي تشوف زين؟ مقبولة منك يا سليمان. انا كل اللي بغيته منك انك تقول حق عمرك ان هذه ليله وما منها مفر، وبنعديها وعقبها بنشوف شو اللي نقدر نسويه.
والبنت اللي جايه شو ذنبها؟ نفتكر نفسها عروس صدق، انها عروس حق سليمان. سليمان تراك بتفتح حلوج الناس بتخليهم يرمسون عنك رمسه مو بزينه ولا بتعيبك. منو بيكون جاي مع عبد الله؟ يا ليت امها تكون موجوده واقدر ارمسها، يا ليتها تشوف نفسي وتعرف الصدق، يا ليتها تاخذ من القلب مرسال. ليله وبتعدي، حتى لو دفعت حقها كل شيء عسى بشيء واحد علي. مبروك مبروك يا سليمان، يعلك بالذريه الصالحه ان شاء الله. الله يبارك فيك. ما عليه، ضحك بوجه ضيوفك وهالشي لا تظهره. حلوة اليوم، في ناس وايد يبونك تطيح. كل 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 بعد في ناس على الموت تشمت. ان شاء الله ان شاء الله. فادي شيلة، فادي معد فريد، وهاي البوادل، وهاي التلة. وهذا المشرف يسوي من ورا بالراس، وهذا حيل، وهذا النقلس، وهاي المشرف، وهذا الشناب، هاي المرتعشة، وهذا الكف العيد، وهذا الحيل أبو شوف، وهاي الياوي مبروك، وهاي الورس، وهاي المكحلة مال العروس تحل بها عيونها. الله يبارك حارين كل مبروكين، وهاي الأطول.
أهلية. تفضلوا تفضلوا، حيا الله من يانا. إن شاء الله يحييك. يا مرحبا بكم. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام والرحمة. هلا بالمبارك يا يمه. الله يهنيكم. الله يسلمك، جزاك الله خير. عافيك، سلمك. بالمبارك. الله يبارك بعمرك. هاي عروستنا، وهاي عليا ربيعتي من دبي. أعرفها. شفتك يوم جيت في المقيض. يزين مختار، تستاهلين كل خير، وهو بعد يستاهل. الله يسعدكم. مشكورة يا عليا. عليا تعالي، أبغى تشوف سالفة. بالمبارك. بالمبارك عليك. الله يبارك في عمرك. أم عليا تفضلوا العشاء. تفضلوا تفضلوا. بالمبارك. مشكورة. تفضلي أمي، تفضلي. ما شاء الله، لا إله إلا الله، تبارك الرحمن. ميثو، أنت قمر. لا قمر ولا نجوم، هذاك أول يا حمدة. يلا عاد، لا أول ولا آخر. الحلو حلو لو نشمر قادة، والشين شين لو حطك حالة في عينه. سايرة مو مرتاحة يا أختي، خايفة أشوفهم هم الاثنين. بسم الله عليك الرحمن، أنت ما يخصك فيهم، وبعدين هم بيتمون يالسين عند الريايل، إيش تبيبهم؟ مطر صار ولا بعده؟ يا الله يا ميثة، أشوفك مني بتطاري مطر، مول الحس مول خف، ليكون أشقنا ونحن ما ندري. ها؟ منو؟ ها؟ من قالها سمع يا ميثة؟ أبويا. لا أبويا، منو غير ريال في هالبيت؟ مطر ما غير بعد. بصراحة هي حبيت وانحبيت يا حمدة، لأنه صدق ريال والنعم فيه، ولأنه دخل هني وهني. سلامتك يا أمي، سلامة قلبك وعقلك، هنيالك. غانم غانم، نش يا غانم، حريم يبغوا يدشون يصلون. شو انا وين؟ شو انت وين؟ غرقت البارحه، ولو ما سليمان وفهد الله يطول بعمارهم كانوا الدحين ميت. يا ليت. لا تقول شي يا اخوي. يلا نش، الحريم يبغوا يدشون. سليمان وين؟ شو ما تسمع، اليوم عرس اخوك، المعرس يعني وين بيكون؟ شو يعني العرس اليوم بدل باكر؟ شو اليوم وشو باكر؟ اليوم عرس اخوك وانت ما عندك حاسيه. نش اقول لك، الحريم يبغوا يدشون. انا يلا انا ما ادري. شوفيني، ما فيك شيء. يلا قوم السبح، وان شاء الله بتصحصح. يلا نش يا اخوي. نش غانم، بسم الله عليك بلاك. ما شاء الله ما شاء الله، ها مزقرة اليوم. لو كل حد يغيب رد مزقرك مثلك، كان قلت حق الكل غيبوا. يا ريت الكشخة والزقرته تعلم من قدر الريال، كان شفت كل واحد لابس ومتزقرت، لابس كندورة جديدة. منو تقصد؟ المذبوح المقتول على ايدك وايد ولد عمك، حامل الخير معروف، حامل الشر مجهول. بتم كذا الغراب فوق راسك ينقر مخك لما تصير انت والبهيمة واحد. تباني اسلم عليك وانت ايدك من الكعب الحرام؟ ما بسويها، لان لو سويتها سبع بحور ما يطهرونها. بشوفك عقب وبشوف ولد عمك بنتكلم. الحين عرس الغالي، بس عقب بشوفك ولنا قاعدة وحساب.
هذا فراشه؟ صح؟ اشتريت. شفتي قبل لا ادخل؟ شوفه في القلب وبس بالعين. تفضلوا تفضلوا. مبروك يا مسلم. الله يبارك. تفضلي تفضلي حياكم الله. غانم امي حارة يا أمي، الدموع الحارة عوق جديد، وأنت صقر، إيش قايل صادق؟ بس استخيلك يا أمي. كان غصبا عنه صدقيني. انتي تعرفين طبع سليمان، يستحي من ابوي وما يقدر يقول له لا. تم حابس عمره كم من يوم في الغرفة، لا يكلم حد ولا يشرب ولا ياكل. بسفونة لا، يحبون بعض من الأول، ما ظني بيجلسوا وياها. خيلت سليمان لي أنا يا فاطمة، مستحيل أطلع من قلبي. أحب أموت فيه إلي ما يقول لي كلمة. يا باج يا ما باج، بدي أروح له وأقول له مبروك. لا دخيلت، تشي انتي بتعذبينا. لا تخافين، ودي يشوف الشجاعة اللي محتاجها مني. مستحيل استغنى عنه، مستحيل. Thank you.
وياك مستوي لي شرات اليهال ودمعت في عينك. اذا تتحرن هذه الدموع بترحم حالك، ترى انت غلطان. مطر ظهر وانت ولا على بالك. انت لو كنت شايفنا بس بالكندوره الجديده كان بتفهم شيء نحن مو فاهمينه. انت فاهمني ولا مو فاهمني؟ اللي ترمس فيه ما يهمني، اللي يهمني شيء واحد بس. ميثا، ميثا يا مانع، انت فاهمني ولا تباني اعيد عليك خلص مره ثانيه؟ شايل هني نار، اذا طلعت بتعرق الاخضر واليابس. شليتك ايش فيك؟ تخبلت انت؟ يبغى يضحك عليك ويفرح بجرحك، بعدين تسوي شرات يا حال تصيح. يا حبيبي يا ولد عمي، شو ياك تبدل حالك؟ انت ما كنت كذا. اذا انت ما بعرف السبب انا عارف السبب. هذيلا سووا لك عمل عشان شي انت ما بعرف شو تسوي. شو بعد عمل؟ انا حاسس فيه اكثر من السعر اللي تفكر فيه. هذا مو سحر، هذا الذنب اللي يبغى ربنا يعاقبني عليه. انت فاهمني؟ اللي يبغى يعاقبني عليه، اللي يبغى يعاقبني عليه. لا يا علي تخيلك شي، انت بتعذبينه. لا تخافين، ابي اشوف الشجاعه اللي هو محتاج انها مني. سليمان لي انا، ما بيكون لحد غيري الا اذا احد جبرنا. خلاص انا عرفت القصه كلها. يمكن عزب مو شايفك من اول. كل اللي اتذكره اني شفتك وانت صغيره، عقبها ما شفتك، واعتقد انت بعد كذي. انا كل اللي حاس فيه الحين اني غريب قدام غريبه، واعتقد انت بعد شرادي. اعطيني فرصه على ما تعود عليك، أبقى قعد واشرب واكل ورمسك، حالي مثل حال اي زوجين. لكن الحين مو بحاسب اي شيء مولي والسموحه. سليمان انا بعد مو بشايفتك وايد قبل، ومو قادره اتخيل كيف بتكون حياتنا في الايام الجايه. لكن أباك تعرف شيء واحد، أنا بحط اسمك تاج على راسي، بحفظ بيتك وبحفظ كل شيء بيننا، وبكون لك حرمة يتمناها أي ريال في هالدنيا. هذا الشيء اللي ربيت عليه واللي تعلمته في بيت أبوي، لكن عقلي يقول لي شيء ثاني. عقلي يقول لي كلام أنا وايد خايفة منه، يقول إن الريال يوم ما يطالع في عيون حرمة يكون قلبه متروس بحرمة ثانية غيرها. أنا ما بك تفهمني غلط، لكن إذا كان في إنسانة في قلبك ونصيبك يابك حق شيخة، أنا بكون حرمتك. وإذا ما كنت حرمتك تقدر تعتبرني واحدة من أهلك. سميني اللي تبغى تسميني إياه، أنا راضية. لكن أهم شيء تعرف إني معاك مو بعليك. أجيب لك موية تشربين؟ مشكورة يا فاطمة، وبعد شانة علي لو تبين ترقدين تعب نسير حجرتي، بنرقد أنا وإنتي. يا ليت نقدر، إذا ما فيها شيء ودي نرقد هني. اللي تبينه، بس خليني بخبر غانم عسى بيرقد هو في حجرتي وبنرقد أنا وانت هني. شكورة سليمان. سليمان ودي أشوفه.
مبروك يا سليمان. ما شيء عرس. العرس عيونك. العرس بسمتك. العرس ضحكت علي. العرس رمستك. العرس انت يا علي. انت يا علي. مو بقادر اصبر. انت تجرع الصبر شرات السم. اسكت يا سليمان. ابي اشوفك متضايق وزعلان. ابيك ريال. اشوف فيك كل دنيتي. انا جالسة احترق كل ساعة ومتحملة عشان اشوفك قوي. اطيح وانت واقف. ما انت خاين يا سليمان. اللي صار غصبا عنك. وانا زعلانة على العرس. ادري ان اللي صار غصبا عنك. سر يا سليمان. هلك يتريونك والعروس بعد تتريوك وانا بعد بظل اترياك طول العمر. علي احشك شو اموت فيك. انا بسير بس ابي اوعدك اني ما بتخلى عنك. عليا يا عيون وروح عليا. عشقك وموت فيك. وانا بعد عشقك. الله يهداك انا ما ابغى الريال يعرف انكم في البيت. ليش يعني سارقيننا وحنا منخشين عنه ولا يبغى يتحكم فينا بعد؟ لا مو بشي طال عمرك. كيف يعني انت شو تبى؟ خبرني في شيء خشنا عني؟ انا اخش عنك يا امي ما في شيء بس الموضوع ما في اني انا استحي منه وما ابغى يزعل مني. هو يزعل شو يخصنا فيه؟ لا يكون يتحره ان عمك اخو ابوك. يمي أنا قلت لنا علي موافقة والعرس الجمعة وين تبيني أودي ويهي عنه؟ اسمعني بقول لك أنت شكلك زودتها وايد. سير الحين وقول له إن أختك ما تبى زواج. بيذبحني. شو قلت؟ ما أقصد شيء أقصد إنه بيذبحني من كثر ما يحن وأنا ما عندي جواب له. اسمعني سير الحين وزقر الدريوة اللي يجيب السيارة عند الباب وانا بسير اسقر اختك. ازي سيروا بيت خالتي. لا خالتك ولا عمتك. انت تبانا نشرد من بيتنا علشان تتم تشذب على الريال؟ سير الحين انا بسير اسقر اختك. شو هالبلشة اللي ابتلشتها مع الريال؟
صدق عقده ويبالها حلال. شو اسوي الحين؟ منو بيساعدني؟ ما قصرتوا يم سليمان، وان شاء الله نشوفكم على خير. ربي يتمم عليهم ويرزقهم بالذريه الصالحه. اللهم امين. الله يفرحك في عيالك يا اختي. امين. مع السلامه. مع السلامه. انتي بحبه في مال الله. اسمحي لي يا مايا من رخصتك. يلا في مال الله. مع السلامه. يلا مع السلامه. فاطمه سيري زقريخه يسلم عليها. ما يحتاج، برايه يمكن راقد، سلموا عليه. يبلغ. مع السلامه. مع السلامه. ودعت الله. ودعت الله. لا يا امي لا تصير، بس سلم من بعيد. ما ابغي حرمتك تشوفك، ترى مو بزين في حقنا وفي حقهم. وخوتي رابي على المعروف
يكفيني يكفيني من دنياي يكفيني من دنياي شربي وقوتي يا جاهل من الناس لا تكون غلطان كنا نعيش بعز ولا نموت نعيش بعز ولا نموتي